صباح الخير البنات، لاباس عليكم؟ بخير. انا البنات دابا جيت لبيم باش ناخذ هذيك العصا ديال السيلفي. ها هي شفتوها البنات، اللي تشد لكم التليفون حتى تصوروا، ما تحتاجيش شي واحد يشد عليك التليفون ولا باش يجيك التصوير ثابت، ما تجيك حتى شي حاجة. هي البنات شفتوها اليوم بيم دار فيها واحد العرض زوين، دارها غير ب 179 درهم، يعني قولي تقريبا 180 درهم. شفتها البنات شحال زوينة، انا عجباتني بعدا، حمقاتني، لانني اصلا انا ما كنديرش فيديوهات بزاف بسبب انني ما كنلقاش فاش كنشد التليفون ديالي، ما كيتبتش ليا باش انني نصور به. ودابا غادي نديكم باش تشوفوا المونتاج ديالها. السلام عليكم البنات، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. كدايرين احوالكم؟ المهم البنات جيت اليوم نشارك معكم هاد سميتها مصباح السيلفي. ها هو الا كتشوفوها البنات، ها هو كيبان لكم هنايا. خديته غير اليوم من بيم، خديته بثمن مناسب البنات، احسن من هذاك اللي كيكون في الحانوت. راكم عارفين الحانوت 350 درهم بالبوله ديالو بكل شيء. انا خديته بهذا، خديته ب 176 درهم، يعني بحال قلت 79 درهم، يعني 180 درهم تقريبا. ها هو، وها هو الجزء الاخر ديالو، ها هو البنات. نتمنى تعجبكم. انا نوريكم الطريقة كيفاش تمونطيوها، نوريكم كل شيء. هانتوما البنات نحلها معاكم. عندها هاد البياسه هادي، نوريكم الطريقة ديال المونتاج كيفاش كتكون. وكاينه البوله، ها هي، هذه هي البوله. البوله عندها هاد الكابل هذا، كتبرونشيها مع سميتو، كديرها في ال chargeur ديال التليفون كيف ما كان ال chargeur، الراس ديال ال chargeur. وعندها هذا، عندها هاد اللعيبة هادي، ها هي. هنا منين كتشعلي وكطفي، هنا كتنقصي الضوء، هنا كتبدلي الضوء، هاد الدائرة كتبدلي منها الضوء، وهادي كتزيدي منها الضوء. شفتيها؟ فيها ثلاثة الالوان البنات، فيها ال orange وفيها الابيض وفيها الصفر. وكاينين هاد البياسات حتى هما. هذه هي اللي كتبقى دير بحال هكا، كطوا كتدوري زعما التليفون كيف ما بغيتي، الطريقة اللي بغيتي. وهذه هي اللي كتشد التليفون، ها هي، هذه هي اللي عليها كلشي. نحيدو هادشي، نحيدو l'emballage بعدا هو الاول، وانا نوريكم الطريقة كيفاش تمونطيوها. غادي نحل هذه حتى هي، ها هي البنات حله قدامكم. ها هي البنات، هذه هي سميتو العصا اللي كتوقف عليها. ها هي كديروا لها بحال هكا، كتحلوا هذا، كتحلوا هذا. نبداو الطريقة ديال المونتاج دابا. كتحلوا هذا البنات، كديروا ليه بحال هكا حتى كيتحل، وكتجروا غير بشوية عليكم، كتجروا بحال ما هكا. ها صافي، هذا هو الحد ديالها. كديري لها بحال هكا، كترجعي تزيريها باش تبقى مزيانه، فهمتي؟ ترجعي تزيريها بحال هكا. ها هي تزيرات دابا. المهم ها نتوما البنات انا نوريكم، هي راه طويلة بزاف، راه تبارك الله طويلة، راه واصله لشي 2 متر وشي حاجة. كنديروا عاوتاني اول حاجة كنديروها، كنديروا هاد البياسه هادي. هاي هاد البياسه هادي الا رخفتيها بحال هكا كدور، شتيها؟ كدوري البوله كيف ما بغيتي، يا البوله كدور معاك. ها هي شتيها كتبقى تدور. ولكن لا زي دابا مثلا بغيتي تتكيها، كتكيها بحال هكا، بغيتيها واقفة نيشان كتوقفيها وتزيري، يعني هذا هو اللي لاعب دور. المهم البنات نبداو بسم الله. كتجيو ديروا هذه هنايا هي الاولى، كتبقاو تدوروا فيها، تدوروا تدوروا. كدوري بحال هكا، كتزيريها، ها هي تزيرات دابا. كتزيرها على انا غادا نوقفها بحال هكا. شفتوا هذه البنات حتى هي كدوروها، هذه كدورها حتى كيخرج هذا، كيخرج هاد سميتو، كتلصقوا فيه البوله. البوله كتلصق هنا فين هي كتدوريها، البوله كتلصق هنا. شفتوا هاد المسمار هذا اللي خرج، هذا ال ressort هو اللي كديري فيه البوله وكتبقاي تدوريها. نتكيها بحال هكا باش تبان لكم. هانتوما كدوروا بحال هكا. حتى كتزير، تحسوا بها تزيرات. دابا ها هي تزيرات البوله، شتيها؟ ها هي تزيرات البوله. من بعد ما كتزير البوله البنات، هانتوما الا بغيتو تزيدوا فيها كتديروا لها بحال هكا. ها هذا كدوروا لها غير هاد الساروت كدوروه. هانتوما البنات ها شفتوها كتولي طويلة، كتزيد طوال. هانتوما شفتوها كطوال، كتولي طويلة بزاف. غنوريكم عاوتاني. بغيتو تزيدوا مازال الطول، بغيتو تزيدوا مازال الطول، كدوري هذا حتى هوايا. ها هو شوفوا شحال غادا تزيد طوال. ها هي البنات زادت طوالت دابا بزاف، يعني كطوال على جوج مرات. هانتوما البنات شفتوها قداش راه فيها تقريبا 2 متر اللي فيها. هانتي شوفي منين كتبدا وغادا طالعه، كتمونطا على جوج مرات. هانتوما البنات كتمونطا على جوج مرات. هانتوما هنايا كتبدلوا ليها سميتو في هاد البلاصة، يعني كدوروا ليها هاد البوله كدور، يعني هباط طلع الدور هكا الدور هكا، فيما بغيتوها الدور الدور. وهنايا الاول ديال المونتاج ديالها انا غادا نبدا نقص وتشوفوا، غتشوفوها غادا وكتهبط. هانتوما غادا نهبطها شوية، يعني كتحكمي فيها على القياس اللي بغيتي. ها هي دابا شتيها غادا وكتهبط، ها هي هبطات شفتوها، كتزيرها من هنا باش ما تبقاش طالعه هابطة. وكاين هذا حتى هوايا كتهبطيها. المهم كتاخدي القياس اللي بغيتيها. تبارك الله كبيرة البنات، انا عجباتني الصراحة، مشيت خديتها. مشيت انا الاولى وقفت قدام بيم حتى خديتها. المهم نكمل معكم المونتاج ديالها باش تشوفوا كلشي. دابا البنات غادي نكمل معكم المونتاج ديالها. دابا عندنا هذا ها هو، وعندنا هذه ديال السيلفي. هذه ديال السيلفي كتحيدي لها هاد الدائرة هذه كتكون شاده في هذا ال filetage هذا، كتحيديه. ها هو حيدته انايا، وغادي نجيو هذه غادي نديروها هنا فين هنا، كديروها هنايا البنات بحال هكا. وعندك هاد ال filetage هذا المدور، هاد ال filetage الدائري كتخشيه هنايا، وكتجي لهادي. هادي البنات ها نتوما شفتوها كيفاش دايرة، ها شفتوها هادي كتجيبوها وكتخشيوها هنايا. ها نتوما ها وركي عليها بحال هكا حتى كتدخل، شتيها بحال هكا. كتجيب هاد ال filetage هنايا وكديريه ليها تزيريها بيه، كتزيرها بهاد ال filetage. زوينة البنات الصراحة، عجباتني وحاجه احسن من الثمن ديالها. انا كنتعذب فاش كنبغي نصور بحال هكا شي، ما كنصورش بزاف الفيديوهات على قبل هاد سميتو. ها نتوما كتشوفوا هذه كدورها هكا، تدورها هكا، تدورها كيف ما بغيتي كدورها. شفتوا البنات؟ وعندك هاد البوله حتى هي كدورها كيف ما بغيتي. ما هانتي كترخفي هذا شوية، ها هي البوله ديري لها بحال هكا، ديري لها بحال هكا، ديري كيف ما بغيتي ديري لها، كديري لها البوله. فهمتوا؟ انا دابا غادا نزيرها مزيان، نزير البوله. انا غادا نشعل دابا البوله باش تشوفوها، باش تشوفوا كيفاش دايرة، باش تشوفوا الاضواء ديالها كيفاش دايرين وكيفاش هذا. نتمنى من الله ان تبان لكم. غنطفي الضوء باش يبان لكم هذاك الشيء. هانتوما دابا البنات من بعد ما انا برونشيت الكابل ديالها، يعني الكابل ديالها مع هذا، مع ال chargeur ديال التليفون، ملي شارجيتو ها هي ولا زرق، شفتوه؟ كتكليكي على هذا كتعني شعل. ها هو هي شعلات البنات. هذا الضوء الاول بيض، غنديروا الضوء الاخر. ايوا الضو كيتبدل، هذا orange، ما عرفتش يبان لكم ولا لا مع التليفون وداكشي، راكم عارفين طريقه تاع التصوير. هذا زرق شويه، شفتوه كيطلق الاشعة زرقاء، ولكن زوين، راه واضح البنات، كتجي داكشي واضح ديالكم اللي كتخدموا به. هانتوما كتنقصوا، تزيدوا الضو، كتنقصوا الضو، شتي فيه الدرجات، كتبقاي كتزيدي وكتنقصي، راه زوينة البنات، فنه، كنصحكم بها. الا عندكم شي زهر وكنتو باغينها، راه غادي تلقاوها في سميتو في بيم. الا عندكم شي زهر وكانوا باقي. انا في الصباح فاش مشيت، والله العظيم الا الناس واقفين عند الباب كيتسناو بيم يتحل. انا اصلا كنت موصيه الدري مسكين من البارح مول البيم، قلت لي الله حفظك خليها ليا، وخلى ليا مسكين وحده، غير دخلت وعطاها ليا، صافي خلصتو فيها وجيت في حالاتي. ها هي البنات، كنتمنى انها تعجبكم وتنال الاعجاب ديالكم. غنطفيها باش تبان لكم مزيان. راه فيها 2 متر ديال الطول، تبارك الله، راه فيها الطول، ماشي ما فيهاش. فهمتوا البنات؟ راه فيها. انتم البنات ما تبخلوش علينا ب les likes ديالكم، باشتراكات ديالكم، وان شاء الله ملي تكون شي حاجة راه غنوريوها لكم دائما. احنا ولينا معاشرين معكم في هذا اليوتيوب، اللي كانت راه غادي نوريوها لكم وصافي. اش غادي نديرو؟ انتم البنات ها هي مبرونشيه مع l'orange، شفتوها؟ ها هي فيها الطول تبارك الله. هذا دابا غير الطول الاول، ولا زدت الطول الثاني كطلع تبارك الله، كتولي فين واصله. ايوا كنتمنى انها تعجبكم البنات، واللي ما كيعرفش يمونطيها ها هو الفيديو، يدخل يشوف كيفاش الطريقة تاع المونتاج ويمونطيها.